انت اللي قتلت نيري يا سليمان. التخريف دي يا روح. انت اللي قتلت نادر يا سليمان. بلاش تخريف يا روح. انت اللي قتلت نادر. تعبانه ومش عارفه انت بتقولي ايه. انا مش خايفه منك على فكره. اهدي يا روح. انا مش خايفه منك. اهدي. طيب انا هطلع بره وهقول لهم انك انت اللي قتلت نادر.